انا مواطنه مغربية جاية من اسبانيا، فهمتي، مكرفصه من 7 ديال الصباح، مخليه ولادي في المغرب كيتسناو فيا. الخطوط الملكية المغربية سمحات فيا في برشلونه، لاحتني كي الزبل، كي الكلبه، فهمتي، كي الكلبة داروا ليا. وجيت لبلادي جاية فرحانة باش نشوف الاولاد ونشوف ميمتي، فهمتي. وفي التالي لاحوني عاوتاني هنا، لاحوني في كازا 3 سوايع ديال l'escale، عباد الله، 3 سوايع ديال l'escale من 9 ديال الليل وانا كنتسنى. هذه 2 ديال الليل وبلاتي قالوا حتى ل2 ديال الليل، عاد قالوا لك لا، حتى ل7:30 ديال الصباح سيروا l'hôtel نعسوا. و7:30 ديال الصباح هذا سميتو هادشي حشومه، عيب وعار، فهمتي. تيقولوا الجالية المغربية كيستقبلوها وكيديروا ليها وسميتو مؤسسة محمد السادس. فين هو هادشي؟ فين هو عباد الله هادشي كامل؟ علاش كرفستونا؟ علاش وليتو كتكرهونا في بلادنا؟ كتكرهونا في بلادنا باش ندخلوا ليها. حشومه، عيب وعار. كنجيو بحراره، كنجيو بقلب سخون لبلادنا، عندنا الغيرة على الوطن ديالنا. عاش الملك.